سلام سلام نايزي فانيتو بتخاتاتلتي كمي علىكم أبزيزي لكمو سلام كتكونو انداتمننا نلو معنتخا مسكبر سحفتنا رزان بحتم ملسن متيناكم علينا مسانا كونكم كتكتاتلها تسفان دا جبرنا نعمدنا كنبلكم مسانا تنحو حراي بمقدم كبر سحفتنا رزان انكوع نايزي فانيتو بتانل متاخن دابلكو يونا مدمنا نتا قدامي حتو أزم 4 زلوا سنابتي كندعين نساتنك قالي ودي اسمعلنا تقو يبزي حراي أب زم 4 زلوا سنابتي شومنتين مالتي قدامي زورده كلايكا قدست سالسايدما مكرب راوعيكا متاغو حمشاي دبر زيتي شرشايكا جبرهير شاوعي نيكوديموس شامناي نيموداتاخا حسانا مالتي قال أي حتو قويتانا مدحانينا إيسوس كريستوس أخندي عامة ورحن عريقو قالي ودي اسمعلنا قويتانا مدحانا إيسوس كريستوس أب 33 عامة 6 ورحن عريقو مالتي أب زمدري نسالاسان 3 عامتنا 3 ورحي تملاليسو سالسي حتو قويتانا مدحانينا إيسوس كريستوس أزمنا سيقاوي انتلو تازيز وعلم زنابرا أسمات قلز قالي ودي اسمعلنا حراي قويتانا مدحانا إيسوس كريستوس أب زمنا سيقاوي ويدما أب زمدري كلو كابزي تسوعلهم زنابرا أسمات حدا أمانيل كلاي إيسوس كريستوس مسيح مدحاني عالم اندابلنا نتوعو مالتي ودما يتوع حمشي حتونا كريستيان زلسيا اشراي حتونا دما مسكال زبل قال زرزيركا قلز قالي ودي اسمعلنا حراي مسكال زبل قال مكرا كخون كلو بزرزر كجلت كلها ما مالت مكرايو س مالتكا سغلت ك مالتكا قرانيو لا مالتكاني لدس جلتو قالات زرزيركا كزحف كلو بليكاونتي كم زمسل مالتيو حمشي حتونا كريستيان زل سيامي أبيت جميرو حراي قالي ودي اسمعلنا كريستيان زبل سيامي اللي تجمرلو أو أنتكيايو أو جبر هورات معرف 11 كاف ودي 26 كنروح ونخيل مالتي الشني شرشي حتونا قويتانا المدحانينا إيسوس كريستوس عمسك أنت سقيلو كلا شو عتا نجرات تناجيرو نيرو أنت يوم زرزر قالي ودي اسمعلنا حراي قويتانا مدحانا إيسوس كريستوس عمسك تسقيلو كلو كابس تزارو شو عتا قدامي أملاخي لمنطي حديكاني أو إنجيل ماتيوس معرف إسران شوعتن فقدر عن 6 كلايكا أو أبو زجبرو عيفلت إنمو يغرب للوم وإنجيل لوكاس معرف إسران 3 فقدي 34 سالسايكا بحقي أولوكم علوه لومي مسايا بجنة لها وإنجيل لوكاس معرف إسران 3 فقدي 43 رهو راوعيكا ندنجل مارم إنه ودخي بلا يوحنسكا انهيت أدخا إلو دنجل مارم زهبنا كبر المسكانو يخنو وإنجيل يوحنس 19 كفقدي
26 ክሳብ 27 ንረኽቦ። 5 ድማ ጥማኹ ወንጌል ዮሃንስ ምዕራፍ 29 ካብ ፍቕዲ 30 ሻድሻይካ ኦ ኣቦ ንነፍሰይ ኣብ ኢድካ ኣማዕቕዋ ኣለኹ። ወንጌል ሉቃስ ምዕራፍ 23 ፍቕዲ 46 ሻብዓይ ድማ ተፈጸመ ኢሉ ማለት እዩ። ስለ ቃሉ ናይ ቃሉ ባለቤት እግዚአብሔር ምስጋና ንጽሕዮ። ሻብዓይ ሕቶና ድማ መስቀል ማለት እንታይ ማለት እዩ? ቃል ሕይወት ይስምዐልና ጸግኡ ይብዝሕ። መስቀል ማለት ካብ ሰቐለ ዝብል ናይ ገጽ ቃል ዝወፀ ኮይኑ ትርጉምኻ ዝተማሰቐለ መስቀሊ ማለት እዩ። እሸኒ ሻምናይ ሕቶና ድማ ጎይታናን መድሓኒናን ኢየሱስ ክርስቶስ ዝተጠመቐሉ ሩባ እንታይ ይበሃል? ቃል ሕይወት ይስምዐልና ጸግኡ ይብዝሕ። ጎይታና መድሓኒና ኢየሱስ ክርስቶስ ዝተጠመቐሉ ኣብ ሩባ ዮርዳኖስ። እሸኒ ተስዓይ ሕቶና ድማ ንጎይታና መድሓኒና ኢየሱስ ክርስቶስ ኣብ መስቀል ተሰቒሉ ከሎ ብኹናት ጎኑ ዝወግኦ መን ይበሃል? 10 ሕቶና ሊቀ ሰማዕት ኢልና ቅዱስ ጊዮርጊስ እንተኢልና ሊቀ ካህናት ኢልና መን ንብል? ሓራይ ቃል ሕይወት ይስምዐልና ንጎይታና መድሓኒና ኢየሱስ ክርስቶስ ኣብ መስቀል ተሰቒሉ ከሎ ጎኑ ዝወግኦ ለንጊኖስ ይበሃል። ቃል ሕይወት ይስምዐልና ጸግኡ የብዝሕ ምሉእ መልሲ እናተመለሰ እዩ። 10 ናይ መወዳእታን ሕቶና ድማ ሊቀ ሰማዕት ኢልና ቅዱስ ጊዮርጊስ እንተኢልና ሊቀ ካህናት ኢልና መን ንብል? ቃል ሕይወት ይስምዐልና ኣሜን። ጸግኡ የብዝሕ ንኹላትና ጎይታና መድሓኒና ኢየሱስ ክርስቶስ ንብል ማለት እዩ። ሓራይ ክቡራት ተኸታተልቲ ናይ ዝፋን ዩቱብ ቻነል ንሎማዓንቲ ሒዝናልኩም ዝነበርና ሕቶን መልስን ኣብዚ ወዲእና ኣለና። ኣብ ቀጻሊ ብኻልኣይ ክፋል ክሳዕ ንመፀኩም ኣብ ዘለኹሞ ሰላምኩም እንዳተመነና ሰሰማዩ